اقول لك ابوي. ها ابوي. اجت مرة بدك تخطب لي اياها. شنو؟ مرة. منين هاي؟ ما يبال الناس. ابشر. الله والديك ابوي طول عمرك. خطابة خطابة جيناكم خطابة، نريد الكور منكم شرع الله وكتابه. اخوي مو تفشلوني، صيروا اسباع ملكة يعطونا المرة. ابوي قوم شو قاعدك بالباب؟ صار ابوي. يا ابني. السلام عليكم. عليكم السلام. ابوك هنا؟ يا عمي تفضل. قل له جماعة جايين عليك. تفضل عمي. يا هلا، يلا خذ، يلا خذ، يلا يلا، حياك حياك. العريس. على العريس، على الكبير، تعال تعال صير وراي. هي. صيروا اسباع خوتي ما وصيكم. حجيك بيها معدل ترتيبه، حجيك بيها. لا لا عيد فشلتوني يا الله. ابوي الجماعة بالباب يمكن يردون يشترون الشقة. الله خلي يتفضلون ابوي. صار ابوي. خوتي مو تفشلوني. ابشر ابشر. يلا خوتي. حياهم الله. السلام عليكم. اهلا وسهلا. يا حج يا حياهم حج يا الله. حج. تفضلوا حياهم الله. السلام عليكم. حياهم حياهم الله. تفضل تفضل حياهم الله. الله بالخير. حياكم الله اهلا وسهلا. وليدي قوم جيب شاي. نعم والنعم نعم نعم. بصراحة يا ابو نمر احنا جايينك شراية. انا بعد اهلا وسهلا. والله منك. عمنا. الله حيو. والنعم. اشكرك. الف رحمة على خالك. تفضل. ما تركت لي شيء. يلا. عرفت علي من جايينك يا اعرف اعرف اعرف. خدمتكم اهلا وسهلا بكم. ما تقصر. شو تقول بكلام الشيخ ابو نمر؟ ها؟ مين؟ والله بصراحة يا ابو نمر الولد هاوية. ما طول ولد هاويها وجيتونا بصراحة، أعلنكم بصراحة هي شوية وسخة. سمعت انت شايفها قبل شو يقول عليها وسخة؟ ناوية حلوة واحنا نسبحها. شو تقول عمي؟ عمي انت تفيدك؟ اي عمي. مين؟ عمي تريدونها يوم لو دوم، ترى المنطقة سياحية سوقها ماشي، وإذا تأجرها بالليل بعد أحسن. ها؟ شنو هاي؟ هذا صدق ما يستحي. سافي. يابا ترى ما يصير هذا الحكي. لا يصير عادي، إذا ما عجبتكم هاي أعطيكم الصغيرة. صغيرة؟ لا ابويا منين له عنده بس وحدة. شو تقول محفوظ؟ ها؟ بيها. عمي صحيح احنا جاي نخطب، بس وين القيم؟ وين المبادئ؟ وين رقمها؟ تخطبون. Go, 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 go.